En programmation, donc en algorithmique, il est possible de décomposer le programme qui résout un problème en des sous-programmes qui résolvent des sous-parties du programme initial. Donc حنا اليوم جينا باش نتفاهموا بانه داكشي كامل اللي قريناه مزيان وصحيح، غير اليوم غنبدلوا الطريقه ديال الكوداج. غادي نولوا ما تنشدوش شي تمرين ونحلوه كامل، نديروا له حل دقه واحده. يعني ما كنشدوش مشكله وتحلها كلها في بروغرام واحد اللي هو مجموعه ديال الاوامر او الالغوريثم. لا، كاينه الفكره ديال انه اللي كنقولوا فرق تسد، يعني تتحاول انك تجزء هذيك المشكله لاجزاء او لمشاكل صغيره، كل مشكل صغير كتلقى له الحل، وهكذا كيكون الحل ديال المشكله الكبيره ولا التمرين عندنا هو عباره على هادوك الحلول او لي سو بروغرام اللي صوبتي انت كتعيط لكل واحد كيدير الخدمه ديالو. سي بون، نعطي مثال. مثلا حنا فاش كنا كنخدموا على واحد ليكزارسيس اللي بغينا نرتبوا فيه شي طابلو، فكنا كنديروا شي تري بار سيليكسيون ولا، ولكن قبل ما كنا كنحتاجوا نرتبوا هذاك لو طابلو بعدا تيخصو يكون طابلو عامر، يعني كنقول لي عطيني لاطاي ونعمرو، عاد كنرتبو، عاد من بعد تنحتاج انني كل مره نبقى نافيشي الطابلو باش نشوف واش داكشي غادي كيترتب مزيان ولا لا. اذا كيكونوا عندي هنايا مجموعه ديال الاشياء، اولا الغومبليساج، ثانيا لو تري اللي هو الهدف ديالنا، وثالثا لافيشاج لانه ضروري باش نتاكدوا. فحنا عوض ما نولوا نصوبوا الغوريثم واحد اللي كيدير هادشي كله دقه واحده، غنولوا نصوبوا دي سوز الغوريثم، يعني نفرقوا كل جزء، نشدوا هذاك الالغوريثم الخاص بالغومبليساج نصوبوه ونعطوه سميه، او نشدو الجزء الخاص بلو تري نصوبوه ونعطوه سميه، ونشدو الجزء الخاص مثلا بلافيشاج حتى هو نعطوه سميه، ونولو كنعيطوا نهار نبغوا الغومبليساج ما نبقاش تاني نعاود تنكتب فيه كله، غير تنعيط لهذاك اللي ديجا انا صوبته بالسميه اللي عطيته. وكذلك في لو تري نهار نبغي نرتب نعيط ليه بالسميه ديالو مباشره بلا ما نبقى انا اشاك فوا نكتب انا في هذاك لو كود. وهذا الشيء راه غتلقاو راسكم كنا كنديروه بلا ما كنحسوا. احنا من بعد ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش سورتو في بيتون، يعني تتلقاو انه مثلا كنتي كتخدم بلا ميثود او بلا فونكسيون برينت اللي هي كتافيشي ليك، انت ما كتكونش عارف اشنو مكتوب بالضبط باش تافيشي. ولا كذلك كاينه حتى سورت ولا سورتد اللي هي واحد لا فونكسيون ديجا كاينه كتعيط ليها انت، هي كترتب، يعني هي تتكلف. شكون صاوبها واحد لو ديفلوبور شحال من مره واحده صافي ملي صدقات حنا ولينا تنخدموا بها مباشره. فالهدف ديالنا اليوم اننا حتى حنايا نولوا نصوبوا دي سو بروغرام اللي غادي يكونوا كيتسموا باسماء يا اما فونكسيون يا اما بروسيدور، باش ما نبقاوش تنعاودوا دائما الحل فيه كاع داكشي اللي خصو، يعني غومبليساج افيشاج كدير تتعيط على هذاكشي اللي ديجا انت خدمتيه. غنشوفوا هادشي بالتفصيل بشوي بشوي. Donc ceci permettra d'améliorer la conception du programmation et ainsi sa lisibilité. يعني هادشي غادي يخلي لينا ان البروغرام ديالنا يكون واضح ويكون باين كوتي كونسيبسيون، يعني باين كموديل كل حاجه وكدير خدمتها. بحال غنمشيو بهاد الفكره حتى حنا غنصاوبوا دي سو بروغرام كل واحد عنده خدمه كيديرها. L'utilisation des sous-programmes s'avère utile aussi dans le cas où on constate qu'une suite d'actions se répète plusieurs fois. يعني حتى في الحاله فاش تنكونوا محتاجين او كنلاحظوا بان عندنا واحد العمليه تتكرر كل مره خصك تعاود تكتب لي هذاك السطوره ديال الكود ديالها، ايوا ديك الساعه تكون انت تتفكر انك تصاوبها على شكل بروسيدور او لا فونكسيون، تبقى تعيط لها غير بسميتها، ما تبقاش انت برزت راسك دائما تكتب ليها هذوك السطوره ديال الكود فيما احتاجيتيها. Il existe deux types de sous-programmes, les fonctions et les procédures. Donc les sous-programmes صفة عامة كان نقدروا نقسموهم بجوج ديال الانواع، لي فونكسيون و لي بروسيدور. غنشوفوا كل وحده كيفاش. المهم دابا حنا الا غادي نتخيلوا الالغوريثم ديالنا او لو بروغرام كان كيخدم عادي بحال شي واحد اللي كريا شي شركه. البروغرام غنمثلوا لكم دابا انا بشركه، بحال شي واحد كريا واحد الشركه وخدام فيها غير بوحدو، هو منه كل شيء كيدير كل شيء. هذا كل البروغرام اللي كان عندنا لحد اليوم بغينا نتعلموا لواحد الوسائل اللي كيتسموا لي بروسيدور لي فونكسيون اش كيديروا. بحال انت في ديك الشركه خدمتي معاك شي واحد،
فما غادي تولي تستعين به. يعني نهار كيكون عندك واحد الغرض اللي هذاك السيد كيعرف ليه، غير تتعيط على هذاك السيد هو يتكلف. نفس الفكره هنا، حنا دابا غنصوبوا دي سو بروغرام ونهار نحتاجها تنعيط لها غير بسميتها. كما كتشوفوا دابا في هاد الهضره اللي كنقول، كاين عندي دائما جوج ديال المراحل. المرحله ديال بعدا نصاوبوا السو بروغرام، واللي هي اللي كتمثل ليا انني نوظف واحد الموظف معايا في شركه، ومرحله تاع انني نخدمه، يعني نعطيه شي خدمه نقول له دير كذا دير كذا دير كذا. هذه هي المرحله اللي غنشوفوا حتى حنايا من بعد، اللي هي لابيل ديال هذيك لا فونكسيون ولا لا بروسيدور. المهم نعقلوا ان كاين عندنا جوج ديال المراحل. Remarque, un sous-programme est obligatoirement caractérisé par un nom. يعني حنايا ضروري داك لو سو بروغرام كنعطيه واحد الاسم، وهذاك الاسم تيخاصو يكون اونيك. علاش؟ حيت هو عباره على ايدونتيفي، يعني هو اللي كنعرفوه به. ايدونتيفي هو باش تنعرفوا حنايا هذاك السو بروغرام اللي صوبت كنعيط له بسميتو. اذا ما يمكنش انا اذا عندي جوج ديال لي سو بروغرام نعيط ليهم ويكون عندهم نفس الاسم. بيان سور يوقع هنايا امبيغويتي، غادي كاين غيولي مشاكل. حنا غير خاصنا فين نصوبوا سو بروغرام يكون عنده اسم خاص به اونيك. دونك هذه هي لا remarque الاولى. لا remarque الثانيه، لو نون دان سو بروغرام comme le nom d'une variable doit commencer obligatoirement par une lettre, il peut contenir des chiffres à l'intérieur. يعني حنا في الطريقه ديال اختيار الاسم ديال هاد لو سو بروغرام اللي غنصوبو ضروري نركزوا على القواعد اللي دوينا عليها في الاسماء ديال لي فاريابل. الفاريابل قلنا فاش تنختاروا له اسم ما خاصوش يبدا برقم، ما خاصوش يكونوا فيه هذوك لي فيرغول والبوين اكسيتيرا زائد الا ديك التيري ديال الويت الاندرسكور، ما خاصوش يكون فيه شي اسباس. مهم حنا دوينا على القواعد ديال اسم صحيح، اسم فاريابل صحيح. هذوك القواعد نفسهم هما اللي كنابليكيوهم دابا على الاسم اللي ممكن نختار السو بروغرام اللي غنصوب. انا اللي كنسميه ولكن خاصني نسميه بطريقه صحيحه. Le programme qui utilise un sous-programme est appelé programme appelant. هذاك البروغرام الكبير اللي غادي يعيط لينا على لي سو بروغرام اللي غنصوبو، هذاك هو كيتسمى لو بروغرام ابلون. بالنسبه لينا حنايا الا مثلناه بالشركه، هذا كيكون هو داك الشيف اولا هذاك الانسان اللي محتاج لهذاك لومبلويي كيعيط ليه باش يدير ديك الخدمه. دونك نكملوا. قلنا une fonction est un sous-programme qui retourne un seul résultat. يعني الفونكسيون هي عباره واحد لو بروغرام ولا الغوريثم صغير اللي غادي يخدم لهدف معين، ولكن اللي ضروري نعرفوه هو ان هذيك لا فونكسيون خاصها ضروري تعطيني واحد لو ريزولطا. بحال شي واحد سخرته وقلت ليه عافاك قضي واحد الغرض ولكن غير رد ليا معاه شي جواب، هذا غنسموه انه دار خدمه بحال لي فونكسيون. سي بون، خصو ضروري يكون راد ليا معاه الجواب. نشوفوا كيفاش غادي نديكلاريوها حنايا في الالغوريثم ديالنا. دونك بور ديكلاري اون فونكسيون اون يوتيليز لا سانتاكس سويفونت. كنديروا لو مو كلي فونكسيون بحال هكا، نعطيوها الاسم من اختيارنا كما بغينا نسميو، كنحلوا الاقواس وهنا كنعطيوها لي بارامتر ديالها. دابا هذا هو اهم اول مشكل خاصنا نبداو نتفاداوه. اشنا هي بارامتر اولا ارغومون؟ ارغومون هما المعطيات اللي غادي تحتاج هاد لا فونكسيون هادي باش تأدي الوظيفه ديالها. نعطي مثال، مثلا شي واحد بغيناه يصاوب لينا البيسي. هذا السيد اللي كيصاوب لينا البيسي هذا غيدير واحد الخدمه انه كيصلح هذاك البيسي، ولكن باش يصلحو خاصني نعطيه شي حاجه. اش غنعطيه؟ نعطيه داك البيسي ديالي اللي خاسر. ميمكنش غيدير هو يأدي الخدمه ديالو وانا ما عطيتوش واحد الحاجه اللي ضروريه غتسمى ديك الساعه ارغومون في هذه الحاله. يعني هي داكشي باش اللي كيحتاجو باش يأدي الوظيفه ديالو. هنا بالنسبه لينا غادي تكون عباره على اسماء ديال لي فاريابل، يعني حنايا المعطيات حاطينهم غير تجي تعطيها اسم او تيب. اسم او تيب. الا عندك غير تقدر لا فونكسيون تكون ما محتاجه والو، تجي تتحل القوس وتسد. ممكن ان شي واحد باش يدير شي وظيفه ماشي ضروري تعطيه شي حاجه. سي بون، ويعني ديك الساعه ما احتاجتش ليا حتى ارغومون تتحل وتسد القوس. الا احتاجت ليا ارغومون واحد كنكتب له السميه ديالو انا اللي كنعرفو وكندير جوج نقاط ونعطي تيب ونسد. الا احتاجت ليا اكثر من واحد كنكمل كندير فيرغول ونكمل بالثاني وانا غادي حتى نسالي هذوك المعطيات اللي محتاجاهم هاد لا فونكسيون باش تخدم.
في الاخر ملي كنسد كندير جوج نقاط وضروري نعطي هنا لو تيب ديال اشنو غترد ليا، حيت كما قلنا بان هاد لا فونكسيون كتروتورني واحد لو ريزولطا. دونك انا تنقول هنا غترد ليا اونتيي ولا غيال ولا شوف هي شنو خدمتها. كنعطي تيب المتوقع، تيب اللي كننتظروا منها انها غتعطيه ليا. ابخي كندخلو تنكتبوها عادي بحال كاتب واحد الالغوريثم صغير، يعني كنديكلاري فيها لي فاريابل اللي غتحتاجهم الا احتاجتهم، كندير ديبي نخدم الخدمه اللي مطلوبه منها، وفي الاخير هذا اهم سطر، في الاخير كنعطي السميه ديال لا فونكسيون وكندير غوسوا وكنعطيها لا فالور دو روتور. يعني هذا السطر هو ديك القضيه تاع نقول لها هاكي هاد لا فالور هي اللي غتردي، هذه هي لا فالور دو روتور ديالك. اوفا نعطيو واحد المثال ونشوفكم واش استوعبتوا معايا الفكره. مثلا حنا قالوا لنا غنصاوب واحد لا فونكسيون اللي فاش تنعطيو ليها واحد العدد اكس هي تتعطيني الكوب ديالو، يعني الاكس اس 3. انا هنا لا فونكسيون اختاريت نسميها كوب، وضروري كي قلنا هي بغات تعطيني الاس 3 تاع شي عدد، يعني انا كنعطيها عدد ها هو حطيناه ليها كمعطى كبارامتر اولا كيتسمى ارغيومون، وكنتوقع منها انني غتعطيني الاس 3 ديالو. فاذا كان عدد اونتي فنضربوه في راسو 3 المرات راه غيخرج ليا اونتي، الا كان غيال غيخرج غيال. المهم هنا عندي اونتي في هذا المثال. ابخي انا ديكلاريت واحد لا فاريابل ا دو تيب اونتي باش غنخبي النتيجه فيها، غير الا بغيت، الا ما بغيتش محتاجين حتى فاريابل ما نديكلاريش. نديرو ديبي نقولوا ا غنحطو فيها دونك غوسوا اكس اس 3. هذاك الاس حنا كنرمزوا له في الالغوريثميك بهذاك شابو، سينو نديرو هي اكس فوا اكس فوا اكس. المهم الاس هو شابو. وفي الاخير السطر المهم اللي هو كنكتب السميه ديال لا فونكسيون، دونك درت كوب وعطيت غوسوا ودرت لا فالور اللي هي ا. سي بون. دونك هكذا قدرنا نديكلاريو حنا لا فونكسيون، يلا عرفناها. بحال جبنا شي موظف ولا شي امبلويي قلنا ليه ودي انت راه غادي تخدم معنا، ها خدمتك غدير وغدير وغدير، باقي يلا كنعرفوا ليه كنديكلاريو ليه الخدمه ديالو، ولكن باقي ما بداش الخدمه الفعليه. يعني امتى غيبدا الخدمه الفعليه؟ حتى نعيطوا ليه نقولوا يلا هكا دير هاد الخدمه، دير بدا خدم. يعني حنا دابا غير في المرحله الاولى ديال التعريف ديال لا فونكسيون. صافي نجربكم في هاد ليكزرسيس اللي قدامكم. اكزرسيس 1 écrire la fonction اللي غادي نسميوها somme carré. هاد somme carré qui permet de calculer la somme des carrés de deux réels x et y. يعني شنو بغينا نديرو، شنو الوظيفه ديالها؟ بغينا الا عطيناها جوج ديال الاعداد x y هي بغينا تحسب لينا لا somme ديال لي كاري ديالهم. بسيطه، يلا حاولوا تعطيوني الحل ديالها. هي والتمرين الثاني ديال بغينا نصوب واحد لا فونكسيون غنسميوها بير اللي غادي ديتيرميني واش واحد لو نومبر بير ولا لا. يعني ملي كنعطيها شي عدد هي تتقول لي واش بير ولا ماشي بير. انا غناخذ لكم ليكزرسيس. قالوا لنا غنصوبوا واحد لا فونكسيون اللي مكلفه بلا سوم ديال لا ماشي لا سوم ديال لي كاري ديال جوج ديال الاعداد ونافيشيو. وقالوا لنا نصوبوا واحد لا فونكسيون وحده اخرى اللي غادي تخدم لينا على واحد العدد كتشوفوا واش عدد زوجي ولا لا. هنا مثلا غادي ندير الغو اكزرسيس 1 ونبدا خدام. فونكسيون ملي تيقول لي نديكلاريها راه انا كنديكلاري الفونكسيون بحال هكا وكنعطيها اسم. مثلا في التمرين الاول سميناها سوم كاري كما سماوها لينا، وكنحل ليها الاقواس ونبدا نطرح السؤال على راسي. كنقول هاد لا فونكسيون هادي اش غدير؟ غتحسب ليا لا سوم ديال جوج ديال الاعداد. اذا هاد لا فونكسيون محتاجه شي حاجه ولا لا؟ ورا بيان سور محتاجه، حيت هي ما تقدرش تحسب لا سوم ديال الكاري ديال جوج اعداد الا اللي عطيتهم ليها انا. اذا هي ملي كنعرفها محتاجه شي حاجه يعني خصها المعطيات باش تخدم، خصها الماتيريال باش تخدم. اشنو هو الماتيريال؟ هما دوك جوج اعداد. انا غنكتبهم هنا نسميهم اللي بغيت، نسميهم اكس ولا ايغريك اللي بغيت. المهم انهم خاصهم يكونوا غيال كما عطيني في التمرين. دابا كنعني انها محتاجه جوج ديال الاعداد غيال.
ملي غادي تخدم خدمتها اللي هي تحسب الكاري ديالهم يعني الاس ودير لا سوم بيناتهم هذاك العدد اللي غادي يخرج ليها، كنتظروا انه يكون غيال. اذا تنكتبوا بحال هكا. كنبدا نخدم دابا في الوسط. انا عطيت الهيكله العامه ديالها. فاش غنجي نبغي ندير الوسط غنشوف بحال خدام بروغرام عادي فاريابل. دابا بغينا هاد الخدمه ديالنا نديرو فيها هاد الحساب. اذا مثلا انا نديكلاري واحد لا فاريابل غيز فين غناخذ هاد النتيجه يكون غيال ونديرو ديبي ونبداو. اشنو غادي تكون في غيز غادي يولي فيها دونك غوسوا اش غوسوا داك الاكس العدد الاول اللي عطيتها اس فين هذاك الاس فوالا اس جوج هذه هي الكاري وغادي تزيدوا إيكغيك أس جوج يعني هي تحسب الكاري ديال كل واحد وكدير بيناتهم لا سوم. ومن بعد صافي ملي لقيت راسي صافي راني غير في سطر واحد ساليت ما ننساش هذاك اخر سطر اللي مفروض عليا في الكور راني وريناه لكم انك خاصك دير السميه ديال لا فونكسيون دير هكا غوسوا وتعطي ليها شي فالور تردها لينا ضروري تجيب معها شي حاجه في يديها ضروري. هذه هو القاعده ديال لي فونكسيون. دونك بحال هكا سي بون. دابا الا دزنا لا فونكسيون الاخرى الا كاين عندي كاع في نفس التمرين راني كنخدمها تحت منها مباشره. فونكسيون غادي نسميوها بير. اشنو قالوا لي هاد لا فونكسيون كدير؟ قالوا لك اسيدي هي كتقدر تقول لك شي عدد كيما بيكون واش زوجي ولا فردي. بون دونك انا خصني نعطيها العدد يعني غندخل للوسط ونفكر انها خصها عدد نسميه اللي بغيت. مثلا سميتو هذاك العدد نقدر نديرو غيال ولا اونتي في هاد التمرين حيت هما ما حددوش ليا. وملي غادي تبغي تقول لي هاد العدد واش زوجي ولا فردي كيفاش غدير؟ هو دابا هما ما حددوش ليك بقى عندك حريه الاختيار. تقدر تاخذ ترد لك جمله تقدر ترد لك حاجه اخرى. نديرو مثلا غترد لينا جمله دونك هنايا نديرو فاريابل ونجي نديكلاري غاز اللي غادي يكون فيه ديك الشان اللي غتكون هي الجمله ديبي ونبدا. كيفاش غتعرف هي يا السيد واش باه ولا لا؟ دونك خصها دير واحد لو تيست سي وغنخدمو بالموديلو كما ولفنا موديلو جوج. الا لقاتو صفر يعني الباقي بصفر دونك الوغ هذا راه بير. دابا هي عوض ما تافيشيها في اكريغ غتخبيها في هاد غاز حيت محتاجه تردها ليا. دابا قلنا غادي نديرو النتيجه ديالنا ما نديروهاش في الاكريغ حيت لا درناها في الاكريغ غادي نولي ما راد والو. هما مشرطين عليا كيقولوا لك بغيتي دير شي فونكسيون خصها تجيب معاها في ايديها النتيجه بعدا هي ماشي سوقات افيشيها تجيبها في ايديها. اذا انا ديك النتيجه عوض ما نحطها في اكريغ غنكتبها في واحد لا فاريابل نخبيها تنعطيها لهم بحال خبيتها في شي جوه ونقول لهم هاكم نتوما تكلفوا ديروا لا اكريغ ولا دبروا. دونك انا هنا نكتب النتيجه اللي ولفنا عليها اللي هي لو نومبر اي بير في هاد الحاله ياك وي. دونك سينو غادي نفس الحاجه النتيجه ديالنا هاد المره غاز غادي يكون فيها لو نومبر اي امبير مثلا بحال هكا ونديرو فانسي لا قبل ما نفاه كنجيب السميه دائما تاع الفاريا ديال لا فونكسيون ديالي كلها ما ننساهاش. وشوفوا ردوا البال الا كتبتو ماجيسكول راه ماجيسكول الا مينيسكول راه مينيسكول راه كاين الفرق ما نخلطش. دونك نشدها ونقول ها النتيجه سيدي بغيتوها شدوها هي هادي ضروري داك السطر الاخر ما نساوش صافي. نقول اودي انا هاد فاريابل غاز واش ما نقدرش نحيدها هذه في الاول؟ راه لي فاريابل كنديرهم غير الا احتاجيت بيهم يعني الا ما احتاجيتهمش ودرتهم راه بحال كنعذب في راسي بحال كنضيع في البلايص. دابا غير تكون انا حيدتها اش كنت غندير؟ هاد الحساب ديالي فين غنديرو؟ غوسوا ديريكت في فون كاري فوالا ديريكت. حتى هذا جواب صحيح حيت هاد العمليه اللي بغات ديرها على قد الحال بسيطه ما محتاجاش نقول لها عافاك عطيني واحد الكرسي فين غنحط هاد الشيء ونعاود نزو منها ونعطيه لك كنتيجه. هذا راه شي حاجه بسيطه نعطيه لك نيشان سي بون. دونك حتى هذه سوليوشن صحيحه. انا درت الاولى غير باش تشوفوا بانها راه لا فونكسيون فاش تديكلارا راه عاديه بحال شي بروغرام عادي. دابا الا جيت لهاد
هاد لا فونكسيون بير الثانيه، ونقولوا بما انهم هما ما فرضوش علينا بالضروره شان. قال لك اسيدي غير تقول لك واش زوجي ولا فردي. نورمالمون هاد واش كتكون اقرب ليها بوليا كما قال لينا فوتر كاماراد دار. الا افترضت انها باغا تعطيني واحد لا فاريابل بوليا، كي غندير لهاد القضيه؟ هادي دابا وتولي خطا، هاد الجمله ما عنديش الحق. اش غندير انا؟ غير اش نعطيها مثلا فاش يكون زوجي؟ فغي فغي فوالا. دونك انا بيني مع راسي بحيث انا اللي بروغرامور، انا اللي غنصوبها وانا اللي غنعيط لها من بعد. حنا دابا راه باقي ما وصلناش للتعياط، ولكن انا غنعيط لها نقول اجي انا بوليا فيه فغي فو ولا فيه ترو فولس. اجي سيدي الا كانت زوجيه نعطيها فغي ولا نعطيها ترو مو بلونغلي باش ما بغيتو لا تقدر تعطيها، سينو نعطيها فولس وصافي. انا نهار غادي نعيط ليها غنشوف النتيجه اللي عطاتني. الا بانت لي عطاتني فغي بحال علامه دارت لي علامه عطاتني فغي، غنفهم انا انه راه اوتوماتيكمون راه عدد زوجي. ولا عطاتني فو راه غنفهم بانها راه عدد فرد. دونك نديرو يا فغي فو يا ما نخلطش لونغلي مع الفرنسي. صافي مزيان بحال هكا سي بون. دونك حتى هذا جواب صحيح. كنقدر نجي ثاني هنايا لهادي ونشوف هاد غيز هادي واش انا محتاج بيها ولا لا. هاد غيز نقدر نحيدها هاد لا فاريابل ولا لا؟ نقدروا نحيدوها. نقدروا نحيدوها ونجيو هنا مباشره. وهادي شتو هادي كتجي في الاخر نحطها في السي وفي السينو. راه تقدر ديرها ولكن لا قديتي عليها الا عرفتي ليها هي غتكون يا هنا يا هنا. تجي هنا ودير لها بحال هكا قولها الا كان زوجي بير ردي ليا نيشان فغي، الا كان حطيه وهكا صافي. حتى هادي صحيحه سي بون. دونك هادو هما لي بروبوزيسيون تقريبا راكم وصلتوا ليهم كاملين.